داكشي ديال الاربيت، حنا ما نقدروش في التيران نشوفوا داكشي، ولكن فالطات كيوقعوا وكيوقعوا بزاف دابا في هذه المده كيكونوا خطر. انا جو بارلي دو لاربيتر ميم ا تيتوان فوالا اي نوز امي 3 كارتون روج qu'ils n'y étaient même pas. Aujourd'hui, il fait deux erreurs encore d'arbitrage, mais voilà, c'est pas grave. Voilà, on va féliciter Raja.